مساء الخير، شلونكم يا حلوين؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم المزاج كلش سيء والنفسية ملعوب فيها لعب بيناتنا الحكي، بس شو نسوي؟ الحمد لله والشكر على كل شيء. مشتاق لكم، قاطع قاطع ما دانشر، مو مثل قبل، صاير انسان مو active، بس شوية انه ملتهي وبدا يصير عندي شغل من ساعة 5 ل 12، فاقعد متاخر وكل شيء ما افتهم من يومي. يا بشوف شو واصلني اليوم من انه تسلمي لي انه منورة. هذا اشتغل علي الى النجم المتألق علي الامير من شركة دي. بكيت.